السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا ومستمعينا الأعزاء. اليوم الأربعاء 15 من نوفمبر لعام 2017 للميلاد، نجدد معكم العهد من هنا من مركز العشب الأخضر للتداوي بالأعشاب، مركز الدكتور محمد عبد السلام الضميني، ونرحب بضيفنا العزيز. بسم الله الرحمن الرحيم. يحيى جراد. أتينا من محافظة الحديدة، مديرية المغلاف، لكي عزلة المغلاف، عزلة بني دحمان. شيخ المنطقة الشيخ يحيى حمود برة. طيب عملك أخي العزيز؟ عملي دهن بويا، وأتيت من هنا لأجل الوالدة. معنا الوالدة تعاني من أمراض ضغوطات نفسية، والحمد لله أخذنا العلاج الطبيعي وقابلنا الدكتور الضمين محمد عبد السلام الضمين، واخذنا العلاجات الطبيعيه. وفي ناس كذا قبل كذا جو من عندنا من المديريه من العزله وخذوا العلاجات الطبيعيه واستفادوا، والحمد لله رب العالمين. يعني ادونا الارقام، تواصلنا بالدكتور واجينا وجبت الست الوالده معنا واخذنا العلاج، والحمد لله ان شاء الله يكون العلاج طبيعي. طيب اخي العزيز، من دلك على مركز الدكتور محمد عبد السلام الضمين؟ والله اللي دلنا واحد من الجماعة، ابن عم أبي حسين عيسى، من عندنا من نفس المديرية، ولد عم أبي، وأجانا ويعاني من أمراض، وأجا واخذ العشب واستفاد الحمد لله. ما هو المرض اللي كان يعاني منه؟ كان يعاني من سؤال شديد، يعني ما يقارب 5 سنين وهو يعاني من هذا السؤال الشديد. وعندما أجى مركز العشب الأخضر وقابل الدكتور عبد السلام الضمين محمد عبد السلام الضمين، وهذا العلاجات الطبيعية واستفاد الحمد لله. يعني اليوم يقول لنا بصحة جيدة وعافية، ويعني نظرا لكل الجيران اللي حوله ذا شافوا ان الشخص ذا تحول من شخص آخر إلى شخص مستفيد صحة جيدة، وصار يخرج ويروح يمشي ويجي. أول كان حياته كلها سؤال وكحة زي كذا. الحمد لله على سلامة. اللهم وإن شاء الله الوالدة تستفيد بإذن الله. يا رب يا رب آمين. والله هذا اللي أتمناه. نعم. أهم شيء عافية والدتي، عندي تسوى الدنيا وما فيها. نعم أخي العزيز. أخي العزيز، ما طبيعة العلاجات التي أخذتموها اليوم من الدكتور محمد عبد السلام الضمين؟ والله يعني تعادل، يعني تستخرج من أعشاب طبيعية مزروعة في أرضنا وفي بلادنا، يعني لا نستوردها من الخارج ولا نستوردها من مكان، إنما شيء بسيط. بس كان ملتفت عن الطب، وأن ذا الناس منتمية للطب وللعلاجات، واللي يسافر ألمانيا واللي يروح أستراليا ولكن هذه الأعشاب توجد عندنا هنا في جبالنا الخضراء، في اليمن، في عب، في حجة، في المحويت. والدكتور محمد عبد السلام الضمين يعني دكتور متعلم واستخرج العلاجات الطبيعية، الحمد لله رب العالمين. الناس يستفيدوا منها، وهذا شيء بالطبع فخر لنا، احنا نتشرف بالدكتور محمد عبد السلام الضمين لاستخراج هذه العلاجات الطبيعية، الحمد لله رب العالمين. يعني في ناس استفادوا منها، اللهم لك الحمد. وهذا هو مركز العشب الأخضر، يهتموا بالناس ويهتموا بالأصحاء والمرضى، ما شاء الله تبارك الله. الخدمات حق البوابات والدكاترة وكلهم يعني معتمدين مع المرضى. طيب أخي العزيز، رسالتك إلى كل مريض؟ والله رسالتي لكل مريض، سواء قلب أو ضغط أو سكر أو يعني كل أي مريض، أي مرض خطير أو أي وباء خطير، يعني رسالتي لهم أنهم يتوجهوا إلى محافظة صنعاء، إلى مركز العشب الأخضر، يقابلوا الدكتور محمد عبد السلام الضمين ويخوضوا منها العلاجات الطبيعية العشب الأخضر، ويعني يحاولوا يخشوا في تجربة جديدة. ممكن في ناس كده عالجوا بملايين، وفي ناس كده راحوا عدة من مستشفيات رسمية، مثلا أنا قعدت في صنعاء السعودي الألماني، عندنا في الحديدة الثورة، العلوفي، السلام، ولا استفادوا أي حاجة، بس يجربوا تجربة ما بيخسرش أي حاجة. التجربة خير برهان. التجربة خير برهان، صدق. أخي العزيز، رسالتك للجهات المعنية في وزارة الصحة العامة والسكان؟ والله رسالتي أوجهها لوزارة الصحة وللبروفيسورات الدكاترة حقنا في الجمهورية اليمنية أن يدعموا الدكتور محمد عبد السلام الضمين، وأن يدعموا مركز العشب الأخضر، ويقوموا بتنمية العلاجات الطبيعية من العشب الأخضر وتوسعها، ويحاولوا أنه يجيبوا فروع في عدة محافظات من الجمهورية اليمنية لأجل مواصلات وزي ما أنت شايف. أنا عندي أمي قارب عمرها 70 سنة وجايبها من محافظة الحديدة لما هنا أمس بالبرد وزحمة السيارات وذا،
يعني أنا أوجه رسالتي إلى وزارة الصحة وإلى جميع المسؤولين والحكومة اليمنية أن يحاولوا يدعموا الدكتور محمد عبد السلام الضمين، ويحاولوا يوسعوا هذا العلاج الطبيعي ويوسعوا إلى عدة فروع في جميع محافظات اليمنية، محافظات الجمهورية. طيب أخي العزيز، رسالة للدكتور محمد عبد السلام الضمين. والله رسالتي للدكتور محمد عبد السلام الضمين، لأن الدكتور متعلم وثقافي، وقبل كذا قبيلي، يعني بالأصح قبيلي. أنا جينا والعلاج ما يعادل يعني 65,000 ريال حق الوالدة، واحنا ناس فقراء يعني ما قدرت اجيب لها الا 25,000 ورضي بالباقي، ويعني تقبل الموضوع. ورسالتي له انا يعني كشاب يمني انصحه انه يكمل مشواره، قبل ذلك يعني الله سبحانه وتعالى سيديه الاجر، يعني يستفيد كم من الناس، لانه يعطي اي شاب امل في حياه امه وفي حياه ابوه. لان انا عندي امي اغلى من الشيء، اغلى من كل شيء، اغلى من الدنيا وما فيها. يعني انا انصح الدكتور محمد عبد السلام ضمين ان يكمل مشواره، وان يحاول يعني يتعاون مع الحكومه، والحكومه تتعاون معه، يوسعوا يعني مشروع العشب الاخضر في عده محافظات الجمهوريه. وشكرا لك اخي العزيز، يعني لم تدع لنا مجال للسؤال. الله يستر عليك، الله يحفظك، الله يستر عليك. نشكرك اخي العزيز على سعة صدرك واتاحة لنا هذه الفرصة اجراء معك هذه المقابلة التلفزيونية الإذاعية. لا شكر، لا شكر على واجب. وصول ايضا منا اليكم مشاهدينا ومستمعينا الاكارم، والسلام عليكم ورحمة الله تنبيه هام لجمهورنا الكريم، ندعوكم للدخول لقسم الفيديو في صفحتنا على الفيسبوك وقناتنا على اليوتيوب لمشاهدة مئات من الفيديوهات لمرضى بعد الشفاء بالصوت والصورة.